L'activité de demain est reportée لأجل غير مسمى، على خاطر ما نجمناش نلقى أرضية مشتركة تجمع C'est bon. تجمع قضايا الشباب والشابات اللي تعرضوا للهرسلة تاع البوليسية ووقفوا بتهم كيدية، que ce soit تهم حرق المركز، حرق المراكز، ولا تكفير الفيق، ولا هضم جانب موظف عمومي. حاجة أخرى باش نضيفها. سامحني، شكون؟ باهي، نعرفكم، أنا أسماء معتمري، أنا اللي هي بال plan média تاع l'activité من أجل إيقاف نزيف محاكمات شباب الثورة. Je m'excuse. ما نجمناش ناخذوا نلموا dossier الكل.